تعرفون من هو همترو؟ مخلوق حلو لطيف همترو. دخل همترو في اللعبة اللي نلعبها اليوم. ما بعرف ليش فكرت بالفار والدجاجة في نفس الوقت، مش عارف. يمكن ولا مرة في حياتي لعبت لعبة غبية زي هيك أبدا. أنا حكون مجرم وفي دجاجة بالموضوع، الدجاجة حتقتل المجرم والمجرم حيحاول يهرب وبيمسكوا بعض في الآخر. okay أنا شخصيا مش فاهم كثير، كل اللي بدي إياه نبلش اللعبة في سلام يا جماعة، نبلش ال game في سلام. okay لو سمحتوا بلشوا لي ال game في سلام. بس قبل ما نبلش الفيديو يا جماعة الخير والغباء اللي راح يصير اليوم، لا تنسوا انكم تحطوا لايكات يا جماعة. خلونا نحاول نوصل هذا الفيديو ل 2000 like على الأقل. okay خلونا نبلش ال game. لا دقيقة، كوننا عم نلعب لعبة غبية وغبية. هذيك المرة شفت واحد بالتعليقات كاتب لي لغز، ركزوا فيه okay؟ بده كثير تركيز. ليش في واحد دايما بينام وجنبه كاسة شاي وقهوة؟ بلش ال game يا جماعة، يلا let's go. يا انتوا معكوش تليفون بفتح الوجه، ما بعرف شو الغباء اللي عم بعمله، بس انه امشوا معي عبال ما افتح translate نترجم chicken feet ايش معناها. والله كنت اتوقع انه تكون اقدام الدجاجة، يعني انا هسه حاليا عم بلعب لعبه اسمها اقدام الدجاجة. ما علينا، new game عادي يا جماعة الخير، الحياة فيها اقدام دجاجه، اقدام بني ادمين، ما بعرف ايش عم بحكي، بس هي اللعبة كلياتها يعني اشي مش معروف. okay prison، استنوا شوي. okay سجن الدجاجة، او انا مسجونة بسجن الدجاجة، مش عارف. انا في اسانسير، انا في شاحنة. It's my pleasure to welcome you to the most sophisticated, beautiful, and intricate science facilities in the entire world. بس في واحد اسمه كوري بيحكي براسي، ما بعرف ايش Anyway, بسولف. Lots of death? Yeah, it's a pretty bad problem, but I have faith in us. We're gonna make a great team. انا؟ I'm here to help. واضح. This is the best that it'll look. Oh my god، انا كنت في اسانسير، ما كنتش في شاحنة، وكنت مفكرة حالي كنت في شاحنة. وين انا؟ انا دجاجه طيب ولا بني ادم؟ اتوقع من اجري اني بني ادم. Oh my god، انا وين؟ انا محشوره في مكان معين. Objective use a vent to reach the next area. شو ال vent؟ مش عارف. Safety only، مش مشكلة، ما عليك. Oh my god، الباب فتح كثير بسرعة. oh ايش في؟ هاد مخزن اتوقع، ابدا مش مكان لتخزين الدجاج. هاي دارة كهربائية، مش فاهم أنا وين، بس الظاهر إنه لازم أنا أطلع من هذا المكان بطريقة ما. هذا المكان كثير معتم وهذا المكان كثير ضاوي. غادة في ألعاب الرعب لازم نروح من هذا المكان لأنه هو بيكون الصح. بدهم يانا نروح من هذا المكان غصبا عنا. حاضر أنا حروح. برضو هاي غرفة محركات. إيش هذا؟ بضوي؟ هذا هو ال vent؟ Okay، يعني عشان أطلع من هذا المكان لازم أستخدم ال vent. Oh my god! كان مفتوح وسكر. Okay ظهر انه في دجاجة هون. Okay تعال نشوف ايش ممكن نستخدم الدبوس هذا اللي معنا. كل الباب مسكرة. معي vent، ايش بدي اسوي فيه؟ ممكن افتح هذا اللي هون، مش عارف. اوه يا الذكاء! هاي يا جماعة الخير دليل الخبرة، حصلت الخبرة تاعتي. I just want to tell you, you gotta be very careful here. Okay. You really shouldn't underestimate this thing. If you do see the chicken, just run. أنا أهرب من الدجاج ليش؟ أنا الدجاج المفروض تهرب مني، إيش في؟ Oh my god، أخ. Okay أنا وين؟ لازم أهرب من الدجاجة إذا شفتها. Guys أنا مش جابرة أشوف هاي الدجاجة نهائيًا. أوه ليش عم بصير المكان عتمة؟ فيش ضوء، أوه! أوه. أنا وقعت من فوق. أنا وين طيب؟ ليش في دجاجة في هذا المكان؟ دجاج مكانه الحظيرة، أبدًا مش مكانه المصانع. في دجاجة وراي! You saw it? Be very careful. Make sure you don't let it catch you. أنا ما شفت حدا. هي شو اسمه؟ هي صوت. هاي طالعة؟ There are three levers. اخرس اخرس، سكر ثمك. استنى استنى استنى، هاي طالعة؟ Oh my god، هاي مش طالعة، هاي زي سراب. Objective pull 3 levers to unlock the exit door. ايش هاد؟ ايش هاد المكان؟ لازم نسحب 3 رافعات عشان نقدر نطلع من الباب الرئيسي. Okay هاي رافعة؟ Okay المفروض يكون انزل لتحت، افوت لجوا. Oh my god، oh my god، وين اروح؟ Oh my god، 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 ما oh my god، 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 oh my god. Oh my god، هلا استوعبت مبدأ فكرة اللعبة، انا عم بهرب من دجاجة. في دجاجة هجمت علي. في دجاجة هجمت علي. بهدلة على السريع يا جماعة، عادي لسه عن نفس المهمة احنا. طيب الحمد لله رجعونا بنفس المهمة. في 3 رافعات لازم ارفعهم عشان اهرب من الباب الرئيسي. طب الباب الرئيسي وين؟ okay هذا ال exit. اوه okay لقينا ال exit door. حلو حلو حلو. في 3 رافعات لازم نرفعهم عشان ال exit door. okay في اشي هناك بضوي. okay اجت. انا بتخبى هون. الله علي، ايش هذا؟ ايش هذا؟ okay في اشي ضوى واشي طفى بنفس الوقت. في دجاجة عم تيجي علي. لا ما بقدر اكمل هاي اللعبة. لا لا لا، اللعبة كثير غبية، في شيء كثير غبي. انا ليش رحت لعندها؟ يعني انا سامعة صوت رجليها، ليش رحت لعندها؟ طيب ال exit door ما في شيء مرفوع لغاية الآن. لا انزل هاي، بدي اروح اشوف شو بصير غاد. اوه اوه okay okay، ضل وحده بس، ضل وحده مشان الله، وحده. ول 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 ريما مش عارفه ترفعي رافعه وحده، ول مش عارفه تلاقي وحده. المشكلة مش لاقي الرافعات. okay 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 okay، I'm dead I'm dead I'm dead، الله يرحمني. ما رح نرفع الرافع رقم 3 غير ما نلاقي الرافع رقم يعني اس بطل احكي. الاولى والثانية ما رح نرفعهم لانه اكتشفت انها بس ارفعهم هي بتهجم لغاية ما نلاقي الرافع رقم 3. okay يعني هاي الدجاج اليوم. دورت في كل مكان حرفيا. ايش هاد؟ required key، معناته في مفتاح، لازم الاقي مفتاح. هاد مفتاح؟ okay اتوقع هذا الباب هو اللي وراه تقريبا كل اشي بدنا اياه. طيب حلو، الرافعة الثالثة المفروض تكون هون. yes okay ارفع. لا لا ايش صار؟ oh shit. oh my God. ايوه ايوه بق بق بقيك. okay بسم الله الرحمن الرحيم. المفروض انها راحت. لا ما راحتش. okay okay قلبي بتشوف. نزل قاطع حاد. اجت. يخرب بيتها يخرب بيتها، هيك بتمشي حرفيا. oh my God oh my God. استنوا هاد ما كانش مسكر. سكر ليه؟ سكر ليه؟ سكر ليه؟ هاد ما كان مسكر. الله ياخدكم. ايوه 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 والله معك. جو يا كلبه. كلبه مين؟ يا دجاجه يا دجاجه. كثير سريعة كثير سريعة، يعني لو بدي امسك من تحتها ما بقدر. okay راحت. oh my God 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 oh my God. هذا هون ضل اخر واحد اللي بالغرفة. نتخبى نتخبى نتخبى. بنروح هون هيك بننزل هاد. الله يرحمني. okay احنا رفعنا الثلاث قاطعات، فسوا باب ال exit وين صار؟ مش عارف. okay هي خليها تبعد، خليها تبعد على راحتها على راحتها على راحتها. انا وراي شيء. يا الله يا الله كيف سكروا هاي الفتحة؟ وال exit من هون، بس انا خايف امشي. لا ال exit مش من هون، ال exit مش من هون يا ريما. بلا هيو هيو. واخيرا. وين انا؟ ايش ايش؟ وين انا؟ ايش the barn؟ انا بالفرن؟ okay copper؟ شو هاي؟ ايش هاد دجاجة ذهبية؟ وين انا؟ ليه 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 ليه, ليه هيك الاشياء؟ okay استوعبت يا جماعة ايش اللي بصير. هسا احنا في مكان العش تاع الدجاجة. ايش لازم اعمل انا؟ okay بعمل push، بوقع لتحت. اوه والله نزلت، اقسم بالله اني اسطورة. okay بطلت شايف. في ضوء عادي، نمشي لعند الضوء، نمشي لعند الضوء. okay. انا عم بطلع مكانه بروح مكانه، والله ولا فاهم اشي. ايش بحكي لي؟ okay طلعت لحقتني، شكلها لحقتني لحقتني. okay وين لازم اروح؟ وين لازم اروح؟ According to my map, the exit نعم. to this area is locked and it can't be opened from your current location. ليش مسكرة؟ Looks like where okay بحكي لي that الطريق blue light مسكرة. is. Find a way to reach the blue light. okay لازم اروح على ال blue light هذا اللي فوق. بعمل push من هون، بروح هون. لا wait wait wait، فهمت غلط انا. ايوه هسه بطلع انا فوق، بعدين شو بصير لما اطلع فوق؟ مش عارف، مش فاهم. okay push. اها فتت لجوا. اها هاي ال blue light. okay find the pipe and use it to fix it elevator system. في اشي اسمه pipe لازم الاقيه. المشكلة لو في ضوء الحياة بتصير اسهل، بس فيش ضوء. oh my god، oh my god، شو بتعمل هون؟ هيها طلع كيف ماشي بكل ثقة، ماشي بكل جبروت. okay ليش انا محبوسة عنا لغاية هلا مو فاهمة بقدر اطلع ولا لا ولا شو؟ مش فاهم. انا بدي احاول اختلس من وراه خلصة. oh my god، oh my god، اوه ليه بتصير زي الفيل فجأة؟ ليه بتصير تطلع اصوات فيلية فجأة؟ الله يرحمني. هلا استوعبت. بس يجي وجهي بوجهها تلحقني، طول ما وجهي مش شايف وجهها بتلحقني. ايش؟ okay بعد ساعتين انتظار المفروض انها راحت. مش من حد عادي. يا ابني خطو خطو. no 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 no. والله ريج واهلي شلوا املي. okay عرفنا وين مكان شو اسمه، هسه easy اروح عليه. وينه؟ كان هون، تغير مكانه؟ okay بغيروا مكانه كل ما اموت يا حبيبي. المفروض هذا يتحرك هسه. okay okay استوعبت استوعبت استوعبت. push، اركض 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 اركض. اطلع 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 يخرب بيتك، اطلع رح تيجي. oh my god، oh my god، oh my god، والله قدرت اهرب. okay yes. oh my god، حموت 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 حموت، الله يرحمني. ايش صار؟ لو طول الوقت اللي كان يحكي معي جاجة. Are you looking for a way out? Or تحديدا. Are you here to hurt me? ليش هيك بيحكي معي؟ I want you to stay away. لا. Others weren't so lucky and strong enough. في واحد تاني كان يحاول انه يهرب خنطه. I got my way. And I won't stop at you. راح يقتلني؟ okay معي فرصة اني اهرب؟ Promise me that you'll leave. بوعدك. okay مش لازم اجي يمكن على الضوء هدول. Hey, what are you doing? Don't kill yourself What? yet. I mean, What? Wait. What يا مجنون؟ Where? What يا متخلف؟ From possible. اخرس! This is اخرس really كان عم strange. خليني اقتل You shouldn't حالي. be. We can work with this. Just hang tight. What? Oh, and if you إيش find any هاد؟ sort of tape recorder, please. كاين يقتل بني ادمين ولا شو هاي؟ What في معلومات سرية هون مش لازم اعرفها؟ انا وين؟ okay هذا مسكر. مش فاهم المشكلة. مشكلة مش فاهم انا وين. okay انا لازم افوت على هذا المصعد، بس كيف بدي افتح هذا الباب؟ okay okay، مش فاهم. اوه اوه استوعبت. yes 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 yes، اكبس. ايوه ايوه، بسرعة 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 بسرعة. راح اروح بسرعة بسرعة بسرعة. اوه لحقت في اخر لحظة. oh my God. okay واخيرا. اوه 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 عم بموت. okay okay، مرحلة جديدة ولا شو هاي؟ انا وين انا وين انا وين؟ انا عم بندفن. okay هون في رذاذ موتى. انا وين؟ okay هي هاي صارت باركور. يعطيك العافية. I don't mean to scare you. You and I, we are not different. My name is Sebastian. That's what they've always called. قلبي قلبي. انا شو مسديته؟ no انت كذاب. لا لا انت كذاب. لا انا ما بدي اسمعه. عنده plan انه ينقذنا. كذاب انت، ما عندكش plan، كذاب. انا مش مصدقتك، ما فيش حد بوقت بيحكي، انت آلة. مش مصدقته guys، والله العظيم ما انا مصدقته. انا وين؟ Okay, so I figured it out. This place has gas pipes running behind them. You can put the chicken to you up, plain and اخلص، سكر تمك سكر تمك سكر، مش اسمعك. فتح لي باب. Okay, find a way to the ايش؟ Slipping gas into the Pepsi. هسه هو في حدا نايم وبده اياني اشغل الغاز اسربه عليه عشان ينخنق ويموت. okay لا، دجاجة نايمة. okay المفروض اسرب عليها غاز عشان تموت. There isn't gas yet. okay المفروض اجيب له غاز يعني ولا شو؟ ما عندي حل. okay لازم اكبس هاي واهرب. ما عندي حل ثاني. اوه اوه. okay هداك ممر، هلا استوعبت انه هداك ممر، انا لازم امر فيه. okay okay الدجاجة لازم تروح من هون، انا لازم اروح من غاد. روحي روحي توكلي على الله. ماما ماما ارجوك روحي. لا لا تروحي من هناك، لا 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 لا، يمين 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 يمين. okay ما عندي غير هذا الحل. اوه ما بعرف اذا انا اتغبيت ولا لا. اوه مجموعة دجاج، هذا الحجم الطبيعي للدجاج. ليش حبسيتهم؟ مش فاهم. okay انا اكلت هوا، مش فاهم ولا اشي. اي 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 اي. اول مرة بشوف غاز دجاج بتغدى على خنزير، هاي عمري في حياتي ما شفتها. okay اتوقع هسه الغاز اشتغل. Go back to release the gas. وكيف ان شاء الله انا بدي ارجع. okay حموت. ايش؟ نعم نعم نعم، وين اروح؟ وين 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 اروح؟ انا تعبت نفسيا، تعبت نفسيا بهاي اللعبة. طلعت بالغلط. روح الله يرضى عليك، الله يرضى عليك روح. okay المفروض هسه اطلع انا فوق واروح اشغل الغاز. ايش حيصير ما بعرف. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت. نفسيتي تعبت. روح يمين عشان اطلع لفوق. ايوه نفسيتي تعبت، نفسيتي تعبت. okay okay اجت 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 اجت. كلبي ليش في هون اشعارات قاعدة بتعمل تن تن زي كانها بتقول انا وين؟ بحياة ضوافر رجلك تمشي يا ماما. ثور جاي مش جاد يا جماعة الخير، مشان الله حموت حموت حموت. المفروض انا ما تفوتش هون، المفروض انا ما بتوسعش. والله كان عندي خطة اني اجي هون، والله العظيم نجحت. okay لازم اروح على ال gas station، بس انا راحت. Shit، اكلت هوا. Oh my God! Yes, yes, thank you, thank you. You have Okay, no المفروض idea تموت. how much this means for the lab. ماتت؟ انا كنت اساعد مجرم؟ شو مهم؟ You حيقتلني؟ اذا وصلت لهذا المقطع حط في ال comments يحيى الدجاج. Bye.